وزوجتك موكلتي وابنتي وحبيبة قلبي وأول رزقي ودليلي إلى الخير. طبيبتي إذا عز الطبيب، وحبيبتي إذا نفر الحبيب. لما علمت أن الولد يحمل اسم أبي حملتني كلي فسبقت كل الولدان. اليوم أحملها إليك بوصية من أمها أن تجتهد في طاعتك وألا تعصي لك أمرا ولا تفشي لك سرا ولا تحزن عند فرحك ولا تفرح عند حزنك إلى آخر ما توصي به الأم الصالحة. فلا تقهرها ولا تدمعها ولا تمنعها من بيت أبيها وجواره ما استطعت إلى ذلك سبيلا. واعلم أن صداقها ليس ما قدمته لها قبل أن تحمل إلى دارك مع كثرته، ولكن صداقها ما ستلقاه في دارك. فابذل لها المودة فإنه صداق الروح، أما المال فهو صداق البدن.